السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ان شاء الله تكونوا في احسن حالة ليكم وانتوا بتشوفوا الفيديو. النهاردة هنعمل كده تورتة او كيكة شوكولاتة وفراولة، حاجة كده تحفة جدا. مقادير بسيطة خالص وهتخلص معانا في نص ساعة بالكتير قوي، وبجد طعمها جميل جدا. بصوا كده، طبقتين وما بينهم كريمة وكمان فيهم فراولة، حاجة كده ما شاء الله. يلا بقى عشان نشوف الطريقة والمقادير. بس ما تنسوش الاشتراك في القناة ولايك وشير للفيديو على قد ما تقدروا، وكومنت حلو لو عجبكم الفيديو. بصوا كده، حاجة ما شاء الله. اول حاجة بقى معايا زي ما انتم شايفين كده حوالي بيضتين، هنعمل عليهم كمان كوباية من السكر، كوباية الا ربع من الزيت او زيت على زبدة، نص كوباية من الكاكاو، كوباية من اللبن، كوبايتين دقيق، وكمان معلقة كبيرة بيكنج باودر ومعلقة صغيرة من الفانيليا. اول حاجة هنزل بالبيضتين، هحط عليهم كوباية السكر وطبعا الفانيليا. هضربهم بقى كويس قوي، سواء بقى بالمضرب او بالخلاط المتوافر عندكم تقدروا تستخدموه عادي جدا. ونخلط بقى كده كويس جدا. طبعا معانا كوبايتين من الدقيق زي ما اتفقنا، يعني بجد الوصفة حلوة جدا. هنحط بقى كده الزيت تدريجيا واحنا بنضرب بالمضرب بالشكل ده. بعد كده هننزل بكوباية اللبن او نحط الزبادي المتوافر برضو عندنا. خلاص كده الخليط السائل بقى تمام معايا. احط بقى كده البيكنج باودر على الدقيق وكمان الكاكاو، وبنخلهم بقى مع بعض كده كويس قوي. بعد كده بنزلهم على الخليط السائل. هبدأ بقى كده انزلهم بعد ما انخلهم كويس قوي، علشان ما يكونش فيها اي تكتلات من الكاكاو او البيكنج باودر او الدقيق. بعد كده بقى بخلطهم على اقل سرعة كده في المضرب لحد ما يوصل بقى معايا ان القوام يبقى بالشكل ده، وان الخليط بتاعي يعني يخلص. ببطن بقى الصينية بتاعتي بكاكاو على دقيق علشان يبقى الشكل بتاعهم كده متساوي، وكمان بنزل بقى بالخليط ما شاء الله. بصوا الجمال، بجد طعمها حلو جدا. جربوها وان شاء الله تعجبوا بيها جدا. الصينية بقى متبطنة زي ما انتم شايفين. طبعا بشغل الفرن قبلها ب10 دقايق كده او حاجة علشان يبقى حامي معايا. بدخلها بقى الفرن على درجة حرارة 200، هتاخد معانا حوالي نص ساعة. دلوقتي بقى هعمل الخليط بتاع الكريمة. حطيت كده حوالي 3 مكعبات جبنة، اي جبنة كريمي بتحبوها، بس طبعا ما تكونش مالحة. وكمان هحط حوالي ربع كوباية من الحليب المكثف، نص كوباية كده من الكريم شانتيه، وكمان هحط شوية من المية، حوالي برضو نص كوباية. هخلطهم بقى كويس جدا لحد ما الخليط بتاعي يتماسك بالشكل اللي انتوا شايفينه ده ما شاء الله. وطلعت بقى الكيك من الفرن، قسمتها نصين بالشكل ده وسبتها بقى تبرد علشان اعرف احط عليها الكريمة وما تسيحش مني. بجيب بقى شوية لبن عليهم رشة من الفانيليا، معلقة من السكر، وممكن كمان نحط معلقة من الكاكاو. ببدأ بقى كده اضيفها على الخليط. لحد كده بقى ما كل الاطراف تبقى كده زي ما انتم شايفين كده، يعني اتشربت باللبن. الكريمه بقى حطيتها في كيس حلواني وبدأت كده ان انا اضيفها.
تقدروا طبعا تضيفوها بطريقة عادية او بالطريقة اللي انا بحط بيها دي، يعني اللي يتوافر عندكم يا جماعة ظبطوا. بالشكل ده كده تمام قوي. هبدأ بقى كده احط قطع من الفراولة ما بينهم. الوصفة دي كل ما بترتاح اكتر كل ما بتبقى احلى واحلى، يعني حتى لو سبتوها لتاني يوم او كده بتلاقوها حلوة جدا، وكمان بتفضل متماسكة لان احنا في الشتاء يعني تحطوها في التلاجة عادي هتفضل زي ما هي، وكمان بتحلو اكتر. ما شاء الله. بصوا بقى كده هنرصرص الفراولة على كل الكيك. اهو كده تمام جدا. هبدأ بقى اضيف القطعة التانية، وبرضو هسقيها كده باللبن. بالشكل ده بقى ضفت الجزء التاني من الكيك، وبدرت برضو احط عليها كده من اللبن. كده تمام جدا. بعد كده بقى مسيحة كده شوية من صوص الشوكولاتة، نحط عليهم كده شوية من الكريمة، ونسيبهم كده يعني على النار كده حاجة بسيطة خالص، ونبدأ نحطهم او نعمل اي صوص اقتصادي ونبدأ نضيفه. ما شاء الله بجد بيبقى حلو جدا. تقدروا بقى كده اللي هو تسيحوه وتنزلوه كده على الجناب، وتقدروا تحطوه زي اللي انا عاملاه كده. بس بجد حلو جدا، جربوه ان شاء الله تعجبكم قوي الوصفة دي. دلوقتي بقى كده هبدأ احط كام كده روزيتا من الكريمة. ودلوقتي بقى ابدأ احط كده بالفراولة، مقطعاها بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. بصوا ما شاء الله بجد فراولة وشوكولاتة وكريمة، يعني اخر انبساط. وبالشكل ده تكون خلصت. هحط بقى شوية من الاوريو كان عندي، رحت ضيفاه، وده بقى شكلها النهائي. حاجة كده بسم الله ما شاء الله حلوة جدا. جربوها واكتبوا لي بقى في الكومنتات رأيكم، وايه الوصفات اللي عايزينها. لو في اي وصفات حابيني اعملها لكم برضو اكتبوا لي. وشوفوا بقى لو عجبتكم اللايك لو عجبتكم الكيك دي، لايك بقى كتير كتير كتير، وشير على قد ما تقدروا علشان اكبر عدد يجرب الطريقة ويستفاد من الوصفة. وهوريكم بقى شكلها لما بنقطعها كده. بصوا كده بقى بمنتهى السهولة. الكيك اصلا كمان تحفة. بصوا كده جميلة ازاي.